السلام عليكم شباب، اهلا وسهلا بكم اليوم من سلسلة مقاطع فيديو. راح اظل انشر سلسلة هجمات الحروب من clan ريال واي clan عراقي يحب ان انشر هجمات على اليوتيوب. اصدقائي كلانات الاخرى العراقية، اليوم راح نستعرض اعضاء clan ريال حسن الحلفي، يعني مانشستر، حسين ساعدي، كان ساعدي، حسين الملكي. هاي اعضاء ريانوني. شوف الحرب مالتهم والله اليوم شلون لحد ايام متقدمين 5 نجمات عن خصم 15 نجمة وريانونا 20. كم tower مسح والله؟ 1 2 3 4، 4 مسح. طبعا هاي حرب من 10، اعتقد ريانونا راح يفوزون. يعني بعدهم ال leader بعد هجمة، الثاني والثالث هم بعدهم هجمات. شوف افضل هجمة والله، شوف والله هجمة الثانية ويساعدي. لا 4 بيجر، 1 دعم، 5 وفقير كولا، 3 4 هيرثلوك فتح السياج. مشي شوية اسوي الهجمة، طلع دعم لافة، نزل ويزاردات. طبعا الهجمة الناجحة قد ما يكون عدد الوزاردات هائل الهجمة تنجح، قد ما يكون عدد الوزاردات هواية هجمة تنجح. هاي الهجوم الأرضي أعتقد هو هاجم على نجمتين، هو نجمة واحدة أعتقد. الملكة مستوى ضعيف 5، بس هي وجودها أهم شي بالحرب، تغير هجمة كاملة الملكة. شوف طبعا عنده ملك وملكة بس، أعتقد ما يقدر ياخذ 3 نجمات، يقدر ما يقدر، ملكة واحدة وملك وملكة، ما أعتقد ياخذ، مستحيل، شي صعب. وين سوى الهجمة؟ نجمتين، اي نعم نجمتين، الوقت خلص وملكة ماتت. هجمة اللاعب حمد سعد، شوف الهجمة الله، مسح مسح. شوف اللاعب سيف، سيف الهوك رايدر، 32 هوك رايدر، 5 سحر، 20 archer. طبعا هجوم البيت الثامن هو ال hog rider انجح شيء. اي نعم، في هذه الخريطة hog rider. راح يقتل الدعم، سحبه. لازم نرفع شراب السم حتى يستعجل الدعم. نازل ال hog rider، اعتقد 3 نجمات. اي 3 نجمات. اي نعم، 3 نجمات. عدد هائل من ال hog rider، عدد هائل. صفر، مسحها مسح. عاشت ايدك اللاعب سيف. اليوم نشوف الهجمة الثانية والله مسح، كان ساعدني. شوفه استفزازية التنين المعروفة بالبيت الثامن. اي نعم، 10 تنين 1 دعم، مسح اكبر قيمة بالبيت الثامن، حتى لا كان مقفل. غضب مسرع، سوي مسرع الهجمة. دعم تنين ماكس، ضرب نزل 8، راح الارمي، بس دفاع جو 2 راح له. مسح كامل. لو لا كان ويا بالون 100% 3 نجمات. إذا 10 تنانين 5 بالون ماكس ومسرع 100% مضمونة 3 نجمات. من البالون يسوي شي. اي نعم، بعد شنو؟ بعد 3 نارات. شو نسوي هجمة؟ 3 نجمات بالكامل. عاشت ايدك لاعب اركان يساعدني. شوف بعد شباب، هذا ال clan اللي يحب ينضم طبعا، واليوم هسه اتحاد ويا clan صقر كلاش. اي واحد يحب ينضم، هاي قوانين ال clan. اهم شي الاخلاق، من دور احنا لواعيب ومو لواعيب واخلاق معكم، اهم شي الاخلاق. اهلا وسهلا بكم وشرف بكم. clan ريانون level 8. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشوفكم ان شاء الله بخير، في امان الله.